Éponge بلا حاجة مزيانه، يعني تتشد l'éponge بحال هكا تتعاود ترجع، يعني تتعرفها qualité، bonne qualité، شي حاجة اللي زوينه، حاجة اللي مخيره. تتكون l'éponge فيها واحد الكثافة ديال l'éponge، يعني l'éponge تتكون اللي ثقيلة شي شويه، ما تتكونش éponge خفيفه، تتكون ثقيله. نوريكم كيفاش الجلسه. بنادم تيجلس مرتاح، جلسه مرتاحه، ماشي بحال شي éponge قاصح، جلسه اللي مزيانه. بالنسبة للثمن ديالو هو حتى هو فيه ثمن ممتاز، ثمن مخير، برومو. بالنسبة لهاد السلعة ديال دوريدو راه معروفه، يعني ماشي شركة يلاه اللي جديده، اللي عندها اكثر من 50 عام ديال الخبره، يعني حاجة اللي زوينه، ومازال عندها منتجات اللي مزيانين، حنا نوريهم. ممتاز في l'éponge ديال دوريدو. كما تتعرفوا علينا، عارفين ب l'éponge ديال دوريدو، éponge يعني ذات جوده عالية وحاجه اللي زوينه. اليوم ان شاء الله كاين واحد la promotion خاص لمدة اسبوع ان شاء الله. بالنسبة نقدموا لكم جوج بصمات برانسير ب 6500 المترو، 6500 المتر. هانتوما كما تتشوفوا éponge جوج بصمات كان ب 8000 ريال، اليوم ندير لكم 6000، اللي زوينه، تجي الصالونات، تجي مخيرة في الصالون، ما تخافش عليها. جوج بصمات، وكاينه ثلاثة ديال البصمات، ها هي ثلاثة ديال البصمات كاينه في الكحل. Super Sublime، Sublime حتى هي فيها واحد العرض لمدة اسبوع، 7500، 7070 درهم. Sublime ABS 35 plus، شي حاجة اللي زوينه. شو قرب لهم وريهم. كاينه في الابيض، كاينه في الابيض، فيها كاينه l'ABS، اللي فيها l'ABS فيها برومو 375 درهم المتر. شي حاجة اللي qualité ديال الصالونات، بيت الكلاس، شي حاجة اللي زوينة مخيره. انت وريهم بال cachet ديالها، بال cachet كما تشوفوا، ال cachet باش ما تكونش مزوره. جوج كاشيات، ثلاثة ديال البصمات، اثمنه اللي جد خياليه. نوريكم خمسة ديال البصمات الكيني دورسال اللي غنية عن التعريف. الكيني دورسال راه معروفه، دوليدول بال cachet ديالها، فيها واحد الثمن اللي خيالي. وري لهم ال cachet ديالها باش يعرفوا ال cachet ديالها، مضروب بالليزر ديال دوليدول. الثمن ديالها اللي ما عمرو كان، وغادي يكون فيه هذا العرض فيه سيمانه، اسبوع ان شاء الله. 8500 ريال المتر، هي 425 درهم المتر، 30 في العلو، ماشي 28، 30 في العلو، زائد الغشا ديالها. هما الغشاوات، اللي بغى شي غشا، الغلاف ديالها بحال هذا الشكل، تيجي بحال هذا الديكور. اجي شوف لي الغلاف، تيجي بحال هذا الشكل هكا، تيجي داكشي ممتاز زوين، تيجي مخير. 425 درهم. فيها اللي بغى ب l'ABS، هذا l'ABS، اللي بغى l'ABS l'ABS، واللي بغى بلا ABS. هذه بالنسبة فيها 25 عام ديال ال garantie، ضمانه 25 عام ضمانه. اللي بغى نواحي مكناس، اللي بغى شي حاجة يتصل بينا، مرحبا به. اثمنه اللي جد مناسبة ومعقوله، وسلعه بال garantie ديالها. وبالنسبة لدوليدو، السلعة ديال دوليدو راه معروفه، يعني ماشي شركة يلاه اللي جديده، اللي عندها اكثر من 50 عام ديال الخبره، يعني حاجة اللي زوينه، ومازال عندها منتجات اللي مزيانين، احنا نوريهم لكم. بالنسبة انتم باش تعرفوا éponge مزيان، تتشدوا البونجه بحال هكا باش تعرفوا l'éponge بلا حاجة مزيانه، يعني تتشد البونجه بحال هكا تتعاود ترجع، يعني تتعرفوها qualité، bonne qualité، شي حاجة اللي زوينه، حاجة اللي مخيره. تتكون البونجه فيها واحد الكثافة ديال l'éponge، يعني البونجه تتكون اللي ثقيلة شي شويه، ما تتكونش بونجه خفيفه، تتكون ثقيله، يعني فيها كثافة ديال l'éponge، يعني ثقيله، فهمتي؟ يعني اي واحد يهزها، يعني ماشي داك الخف، يعني البونجه اللي عادية. l'éponge اللي عادي تتلقاه خفيف بزاف، البونجه اللي ثقيله. اللهم يسر. هذا ال produit عاوتاني الماستر، الماستر شي حاجة اللي زوينه. عاود قطع. بالنسبة للماستر شي حاجة اللي جلسه confortable، يعني شي حاجة اللي زوينه. عاود confort. ثلاثة. بالنسبة لل éponge الماستر شي حاجة اللي عاوتاني خارجه الدريسيه. بالنسبة للماستر، شي حاجة اللي زوينه، الجلسة بحال اللي جالسة على ال matelas، جلسه مريحه. خمسة ديال البصمات بال cachet ديالها، خمسة ديال البصمات بال cachet ديالها. الماستر شي حاجة اللي جديده، وكما شفتوا راه حطيت لكم واحد الفيديو ديالها، دوزنا عليها الكاميو حتى هي، والجلسه ديالها confortable، شي حاجة اللي مريحه بزاف. نوريكم كيفاش الجلسه، بنادم تيجلس مرتاح، جلسه مرتاحه، ماشي بحال شي éponge قاصح، جلسه اللي مزيانه. بالنسبة للثمن ديالو، هو حتى هو فيه ثمن ممتاز، ثمن مخير، برومو بالنسبة لهذا الاسبوع. تنأكد لي غيكون اسبوع فيه هاد الاثمنه اللي قلت لكم. الثمن ديالو 525 درهم المتر، 525 درهم، 10500 المتر. تشدي éponge بال garantie ديالو وبال cachet ديالو، وتشدي يعني éponge ديال شركة ديال جوده عاليه، éponge حاجة مزيان. بالنسبة للسوبر 33 اللي غنية على التعريف، اللي خدمنا بها من شحال هادي، اكثر من 10 سنين ولا 12 عام وحنا خدامين بها، الحمد لله ما عمرها حشمتنا. بالنسبة للسلعة ديال دوليدول كامله، يعني ما عمرها حشمتنا مع شي واحد، ما عمرها هبطات، ما عمر شي واحد تشكلنا منها. داكشي علاش خدامين هي مع الشركة ديال دوليدول. بالنسبة حتى هي دايرين فيها واحد البرومو، ثمن خيالي، ثمن مخيمه. الناس ديال الفخامه، الناس اللي تيبغيو الراحة والفخامه، كاين هذه حتى هي فيها واحد الاثمنه اللي جد مناسبه، حتى هي مزيانه. الصالون، بيت الكلاس، تجي هكا من الشركه. بالنسبة هذه تعطيونا العبارة تندفعهم الشركه، تيجي بالسينتا ديالو، ب stretch، توب piqué، شي حاجة qualité، bonne qualité، شي حاجة اللي ممتازه. بالنسبة للثمن ديالها، حتى هي تدير 600 درهم، دابا غادي نديرو لها 400، 475 درهم المتر. حتى هي فيها هذا العرض هذا في هذا الاسبوع ان شاء الله، واللي بغى شي حاجة يتواصل معنا، مرحبا بكم. نقول confort ماشي. يا لا الله الله يا الله الله يا مولانا، زيدوا الصلاة والسلام يا حوالي معانا، سيدي ويا سيدي، الله الله والنبي يا رسول الله، والنبي يا رسول الله، الله الله والنبي يا رسول الله، والنبي يا رسول الله، صلي وعلى صلي.